الفل. معانا استاذ ايهاب جاي من السعوديه رأسا على اسكندريه. الحمد لله على السلامه الاول. الله يسلمك. ايه اخبارك؟ الحمد لله. قول لي بقى، احنا كان عندنا مشكله ايه؟ والله كان مش مشكلة واحدة، كان عدة مشاكل. ايه يا حضرتك؟ كان في التنفس سواء في الحلق في الشخير وفي اختناق أثناء النوم. تمام. وعملنا دراسه نوم وبينت ان الوضع صعب جدا وشديد اللهجه يعني. هو اختناق كل 20 ثانية. اي بالظبط، كان حاجه شديده قوي. طيب، كنت متخوف من العمليه؟ جدا. يعني أنا شفت أنت يا دكتور الدقيقة طولت عشان عملتها. طبعا عملنا شغل في الانف وعملنا وشيلنا اللوز وسقف الحلق اتظبط وجدار البلعوم اتظبط. طيب بعد العمليه عدى علينا قد ايه دلوقتي؟ اسبوع. حاسس بايه؟ الحمد لله تقريبا 50% من الأعراض راحت. عظيم. ده احنا لسه في مرحله نقاهه، يعني ربنا ما كرمش